النمله؟ مالها؟ متجوزه. تعرف جوزها اسمه ايه؟ لا. ذكر النمله اسمه ايه؟ نمل ما كان او ما نملي دي جمع، انا عايزه الذكر بتاعها. طب هي الانثى بتاعتها اسمها ايه؟ نمله. نمله، حلوه قوي. ده الذكر بتاعها بقى اسمه ايه؟ ذكر النمله. انا ما اعرفش اكيد يعني. ازاي؟ طب ما بيبقاش عندكم نمل في البيت؟ عندنا بس يعني اسميه ما اعرفش. ايوه يعني مثلا ايه، عندك الكلبه دي انثى، كلب. الكلب ده ذكر، كلام حلو. النمله دي انثى، ذكر النمله اسمه ايه بقى؟ امل ما عمل؟ لا الامن ده في مكان تاني. ما مش عارف الصراحه اقول لك ايه. طيب ايه؟ ما مش عارف. ذكر النمل اسمه ايه؟ والله ما عارف. ايه؟ شيزبوت. ايه اللي انت بتقوله ده؟ خلاص هو يجيبها من على النت اصلا. انا ماليش دعوه بالنت، انا ليا دعوه بالكلام بتاعنا. لا هو انا